كالعائبة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم حق التي تجلى منها عروج العقائق عن المعارف وصفات الأفعال إلى الصم. اللهم صل وسلم على كنز الحج بحق كنز الأعظم إفاضتك منك إليك إهالة نور ملزم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثانية ذكري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد القاتل خلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد القاتل خلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد القاتل خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام